ده كده شغال معايا، يعني كده ينفع ان انا اعمل عبايه صح، متر ونص من قدام ومتر ونص من ورا، واقوم تانيه واقوم عامله الايه الباترون بتاعي. اما في القطيفه ده ينفع؟ لا. لو انا عملت كده والقماشه كلها في بعضها واقوم تانياها من قدام هتبقى لون ومن ورا لون، خلاص كده. يبقى لازم تخلي بالك من حاجه زي دي، لان خط الجنب هيبان، يعني هي من ورا ممكن اللي يشوفك من ورا او يشوفك من قدام ما ياخدش باله، لكن لما في خط الخياطه دوت بيبين ده من دي. ليه بقى؟ لان انا من هنا الضي كله طالع لفوق، كله طالع لفوق او نازل لتحت كده. اول ما جتني كده على بعضه كده هتبقى مره من فوق ومره من تحت. فاهمه انا بقول ايه؟ ايوه. يعني انا جبت القماشه بتاعتي الضي كله جاي كده صح، اول ما جيت اقلبها عشان اقص